السلام عليكم ورحمة الله. اليوم جبت لكم هذا المنتج اللي راهو يدور في مواقع التواصل الاجتماعي. حبيت يعني ندير لكم فيديو باش تردوا بالكم، ردوا بالكم اخواتي اخواني، بالكو المنتوجات اللي تكون هكذا المصادر تاعها مجهولة وانت تخسر دراهمك وتخسر يعني مع livraison et tout، مع الاخر يبعث لك منتج ما فيه حتى يعني لا يصلح لشيء الا يعني يزيد لك الضرر على جهه. هذا المنتج اخواتي هو تاع الودنين اكرمكم الله، زعما يداوي طنين الاذن. والمنتج هذا بعد ما درت الاسم، اللقب، العنوان، et cetera وخلصته، عفوا، درت كاع الاجراءات، مع الاخر كي عيطوا لي باش نتاكد من صلاحية المنتوج يعني ويأكد لي باللي الفعالية تاعو. المهم قالوا لي باللي منتج رائع وطبيعي و يعني موثوق من وزارة الصحة. بصح كي بعتوه لي ما كان حتى حاجة، يعني à part مكتوب يعني البلد المنشأ زعما انجلترا، وهو l'emballage. يعني قدروا يديروا هذا الاحتيال، قدروا يديروا كل شيء. والحمد لله الدولة راهي موراهم بالمرصاد وما تطلق حتى واحد باذن الله. المريض كي يكون مريض يعني يقول لك لازم تصوفا، اي منتوج يشوفه يجري موراه ويسيه، على خاطر اللي يكون مريض هو اللي يحس ماشي اللي يكون صحيح. المهم نشروه بثمن يعني ثمن باهظ، ومع الاخر واش نربحوا؟ نخسروا دراهمنا ونزيدوا يعني نخسروا الصحة تاعنا. هذا المنتوج دراهمك راحوا ودنيك تاني راحوا، ما كان والو à part يعني يزيد لك غمه على غمه، يزيد لك يعني ودنيك كاع يتوسعوا يتغموا، en plus تولي يعني عندك الالتهاب وسطر ما نقولكمش. وهو ماشي مرخص من وزارة الصحه، ويجيكم هكا في l'emballage scotché في كارط، يعني ما كان والو، ما كان la boîte، ما كان يعني الكتيبة يعني تكون منقوشه ولا يقولوا لك اصلي كيف يبان، ما كان والو. زعما اكدوا لي باللي يعني اللي تقاسوا في العشريه السوداء وكان عندهم طنين تخلصوا منه، ويقسموا بربي كلش ما يخافوش. الله يغالب ضميرهم راقد، يا درا لا ينوض ولا لا لا. المهم ردوا بالكم اخواتي، صحتكم هي الاولى، ما تشروش برك. بالكو بالكو بالكو. هذا المنتوج كما قلت لكم راكم تشوفوا فيه، ها هو، نتمنى يبان لكم، ها هو واضح الداخل يجي زيتي كما راكم تشوفوا، ها هو. وهذا الزيت ما نقول لكمش الزيت تقلو.